بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله هشرح ازاي ان انا استخدم الاوتوكاد على الموبايل. اوتوديسك ادتنا ان احنا ننزل ابلكيشن على الموبايل. ممكن ان انا اعمل اي تعديل في اي فايل انا اشتغلت فيه قبل كده، او ان انا برسم من اول وجديد. طيب ازاي ان انا بنزل الاول الاوتوكاد على الموبايل؟ بروح عند متجر بلاي او بلاي ستور وبدوس عليه كده وبعمل في السيرش اوتوكاد. هيظهر لي اول ايقونه اللي هو حرف الاي بالاحمر كده، هدوس عليها واقول له تثبيت. هو هيثبته لي على الموبايل، وهقول له فتح. بيفتح لي البرنامج، هيقول لي ساين ان ولا كرييت ان اكونت. ساين ان ده لو انا عامله اكونت على الاوتوديسك، يعني لو عامله اكونت على موقع الاوتوديسك ممكن ان انا ادخل بالايميل بتاعه والباسورد، او عن طريق ان انا بعمل كرييت ان اكونت. فانا لو دوست على كرييت ان اكونت هنشوف ايه اللي هو طالبه مني. طالب مني الفيرست نيم واللاست نيم، الاسم الاول ليا والاسم الاخير او اسم العائله، الايميل، الكونفيرم ايميل بكتبه تاني، الباسورد اللي انا عايزاه، وبعمل اي اجري. الباسورد بالنسبه للاوتوديسك لازم يكون في حرف كابيتال، ما يكونش الاسم موجود في الايميل، يكون فيه ارقام وحروف. يبقى دي الشروط بتاعه الاوتوديسك. انا بفضل ان انتوا تعملوا الاكونت على الموقع نفسه، وبعدين تدخلوا بالايميل والباسورد، بعدين في الاخر بقول له اي اجري، بعمل صح عليها. كويس. انا كان ليا اكونت على الاوتوديسك، فهقول له ساين ان. هكتب الايميل بتاعي والباسورد ونشوف ايه اللي بعد كده ايه هو المطلوب. بعد ما كتبت الايميل وكتبت الباسورد لازم هتجيلي رسالة تفعيل عن طريق الموبايل، رسالة عادية بيقول لي دخلي الكود اللي انا بعته لك من 6 ارقام. فانا هنا مثلا بعت لي الكود رقمه 373915. طبعا الكود بيتغير، يعني انا مش الكود بتاعي هو نفس الكود بتاعكم، حسب ما بيجي لكم على الموبايل. وبقول له انتر كود. ويلكم تو اوتوكاد ستودنت جوت ات. فتح لي عندي هنا في فايلات موجوده فيها شغل زي ما احنا شايفين، ممكن افتح اي فايل منهم. طبعا انا لو خلصت الشغل بتاعي على الكمبيوتر احمله ممكن على الموبايل، او احمله على الاوتوكاد اللي عندي وبشتغل عليه. اول حاجه عندي الدايره الزرقاء اللي فيها زائد، بدوس عليها فبيقول لي create new file او open from device. لو انا عندي فايل عايزه اعدل عليه بدوس على open، او create new file لو فايل جديد. فبدوس على create new file وبسمي الفايل بتاعنا مثلا test، واقول له اوكي. هيفتح لي فايل فاضي خالص او بيحمله. وده هنا عندي الاوتوكاد. زي ما احنا شايفين دي واجهة برنامج الاوتوكاد. هنيجي عند ال3 خطوط اللي فوق هنا كده، وهنشوف اول حاجة اللي هي اللايرز. ازاي ان انا اعمل نيو لاير، وان انا اقفل اللاير بتاعتي تيرن اول اوف، او اعمل لها انفيرت او ايسوليت. بقول نيو لاير وبسميها اي اسم انا عايزاه، مثلا لاين، واقول له اوكي. كويس. وعندي ال3 نقط اللي جنبها هنا دي ممكن ان انا اغير الاسم او اعمل له ديليت او اعمل له لوك زي ما انا عايزه. يبقى دي اول حاجه. تاني حاجه عندي اللي هو الفيو اللاي اوت، اما بيكون
2D او 3D لو انا عايزه، او 3D سوليد. في بعد كده البروبرتيز. طبعا لما باجي اشتغل بيبان لي البروبرتيز اللي موجوده حسب الاوبجكت اللي انا برسمه. وفي عندي هنا ماتيريال هو حاططها لي، او بلوكات جاهزه هو حاططها لي ممكن ان انا استعين بيها. وعندي طبعا دي الاعدادات. الاعدادات انا عايزه افتح الاوبجكت سناب، بعمله بالازرق زي ما احنا شايفين، او بقفله لو انا عايزه اقفله. اي من الحاجات دي بنعملها بنفس الطريقه. هنرجع تاني وهنتكلم عن الجزء اللي تحت. الجزء اللي تحت عباره عن ايه؟ عندي التولز اللي انا بشتغل بيها في الرسم. فعندي سيلكت، سمارت بين، كويك تيرم لو احنا سحبنا بالطريقه دي. وعندي هنا اللون اللي انا ممكن ارسم بيه. عندي الوان زي ما احنا شايفين، اختار اي لون. فمثلا هختار اللون الاحمر، وهاجي ارسم درو من هنا. اول ما بدوس عليها بيتفتح لي الدرو اللي انا هرسمها. ففي عندي لاين، بولي لاين، ريكتانجل، سيركل، ارك. انا مثلا عايزه ارسم لاين، بيكتب لي فوقيها على طول درو لاين، وبدوس بصباع ايدي كده وبرسم. هو بيبان لي فوق مقاس اللاين اللي انا رسمته، فبعمله حسب المقاس اللي انا عايزاه. نفس الحكايه الريكتانجل. لو انا رسمت ريكتانجل كده اهو، بيقول لي الطول والعرض بتاعه. طيب انا عايزه اعمل دايمنشن ليه، بدوس عليه وبدوس على النقطه التانية، وبعدين عشان يبان لي الدايمنشن بسحب بالسهم الازرق ده مثلا لفوق او لتحت، وبيكتب لي المقاس اللي انا محتاجاه. نفس الكلام بالنسبه لو انا رسمت سيركل، برسم سيركل اهي، بيديني الريدس بتاعها، وبرده ممكن اعمل لها الدايمنشن اللي انا عايزاه. تريم ممكن ان انا اهو بدوس بمسح اي حاجه انا عايزاها. سيلكت، بعمل سيلكت على الخط ده مثلا، بعمل سيلكت على الخط اللي انا رسمته، او بعمل سيلكت على الدايره. هنا عمل لي سيلكت على الدايره والخط. لو انا عايزه الدايره لوحدها بدوس عليها لوحدها. ممكن بالمربعات الصغيره اللي موجوده هنا الزرقاء دي بكبر واصغر فيها، او اعمل روتيت من الجنب هنا اهو، بعمل روتيت ليها وهو بيديني الدرجه اللي انا بعمل عليها الروتيت. وممكن اخد كوبي، انا دايسه عليها اهو محدداها، بدوس عليها وبسحب في اي مكان وبيديني كوبي ليها. عايزه اعمل ديليت، بعمل ديليت للي انا رسمته. وبرده ممكن ان انا اعمل ميجر، اما ديستانس او اريا للاريا كلها، او للراديوس، او للانجل. يبقى ده التولز اللي موجوده عندي هنا. عايزه اعمل اندو، بعمل اندو لاخر حاجه انا عملتها. ممكن من جنبها هنا بعمل ريدو، فبيرجع لي الشكل تاني. اخر حاجه عندي شير، ممكن ان انا بضيف شخص وبعمل له الايميل بتاعه. هنا بيقول لي هل توافق على منح اوتوكاد اذن الوصول الى جهات الاتصال، عشان يوصل لي الشخص اللي انا ببعت له. فبختار الايميل، وبختار طبعا هنا لازم ان انا اقول له يس. بكتب الايميل وبكتب الرساله اللي انا عايزه ابعتها، وبعمل له شير من الجنب فوق هنا. كويس. وعندي بعد كده في بلوت تو بي دي اف، ممكن ان انا اعمل الفايل بي دي اف عشان اعمل له طباعه. وفي داونلود فايل، لو دوست عليها كده بيقول لي هل توافق على منح اوتوكاد اذن الوصول الى الصور. مثلا اقول له سماح، وهيعمل لي سيفنج على الفولدر بتاع الصور اللي عندي الايقونه اللي جنبها دي بتقفل لي القوائم اللي هي بتظهر لي. ولو دوست على المربع الابيض اللي عندي هنا بدوس عليه كده بترجع لي تاني. بكده انا خلصت الدرس بتاعنا النهارده، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه. طبعا انا عندي في القناه موجود شرح للاوتوكاد 2D و 3D، شرح كامل ليهم.
بتدخلوا على اسم القناة من اسفل الفيديو، بيدخلكم على القناة وبتشوفوا جميع الدروس. انتظروني في الدروس القادمة، استودعكم الله عز وجل.